السلام عليكم ورحمة الله متابعين ديالي حبابي la famille. المهم جات عندي واحد الحمامة، انا نوريها لكم دابا، نقرب لها الصورة. ها هي كما كتشوفوا هاد مولات الباك الاحمر، ها هي خايفة باغا تورد وخايفة. حمامة تبارك الله في المستوى، شوف كي دايرة. المهم الدراري غادي نشدها، واللي بغاها مرحبا، خليك commentaire مرحبا نعطيها خويا. تهلا فيها اللي كان غادي يتهلا فيها، هي حمامة راه خفيفة ما شاء الله كما كتشوفوا الدراري. عطشانة الحمامة باغا تشرب مسكينة، الشاع معرفتش الطريقة اللي غنشدها بها كيفاش. المهم الدراري ملي غادي نشدها راه غادي نوريها لكم. ها هي مشات لهيه. المهم الدراري غنشدها راه نوريها لكم.